في هذا الفيديو قيمت أصعب فيديوهات سووها اليوتيوبر في ماينكرافت وبس. يلا نخش في المقطع ومشاهدة ممتعة. في المركز العاشر ميف الذي قرر انه يعيش 24 ساعة متواصلة في بث مباشر ويسوي تحديات معكم متابعين. الصراحة الفيديو كان مرة اسطوري وتعب بشكل لا يوصف بصراحة، مع انه كان مسوي تحديات على البث المباشر حرفيا. البيجي والجولد حقي كله اختفى يا الله. بس ما عندنا جولد كفايه. شوف رمينا سكات جولد. او ايزي. في المركز التاسع رمادي الذي سوى ساندويتش حرفيا مثل العالم في البوردر الاول وفي البوردر الثاني. حرفيا الفيديو مرة متعب، والصراحة فيديو مرة اسطوري، وقيم له الفيديو والله انه اسطوري الصراحة. ليتس جو. اوكي يا عمي رسبني في كهف خرب اللحظه. المهم نحط البلوكه والايتم فريم وليتس جو. خلصنا التحدي. واذا كملت المركز الثامن سعيد الذي قرر انه يجمع 10 مليون حبة ايميرالد في ماينكرافت هاردكور. الصراحة الفيديو كان مرة اسطوري وتعب بشكل مرة خرافي، حتى فيديوهاته مرة تعب اسطورية بصراحة. مستحيل انك تسوي ايميرالد فارم بسرعه الفارمات القديمه، فالايميرالد راح يصير مورد جدا نادر. لذلك قررت بحلقه اليوم اني اجمع كميه ايميرالد جدا مجنونه. الكميه هاي زي ما تلاحظون هيرو اوف ذا فيلج في، فهذا يعني انه وصلنا الى الماكس سبيد حق الفارم، والفارم الان اتوقع ما توقف خلاص، راح يجون الموبس. اما بالنسبه للايتمات فهذه هي الايتمات، وابغاكم تشيكون يا جماعه الخير عدد 10 مليون و362 الف و816 حبه ايميرالد. الرقم هذا يا جماعه الخير جدا مجنون. قدرنا نجمع هذا العدد من الايميرالد اللي بحلقه اليوم راح اكتفي واوقف في هذا المكان. المركز السابع عبادي الذي قرر انه يدرب تحديات المتابعين في ماينكرافت. الصراحة الفيديو مشكوك في امره الصراحة، والله انه الفيديو اسطوري كمان، بس مشكوك في امره شوي. امزح صار. المركز السادس مستر قاوي الذي قرر ينشف نصف الموحد حرفيا كله. الصراحة الفيديو كان مرة اسطوري، فيه جزئين حرفيا. الصراحة الفيديو كمان مرة متعب الصراحة، وتحدياته اسطورية. شوي تحديدا تاريخ 8 اكتوبر 2012 سويها. واتوقع انكم لحد الحين ما تعرفون شيء عن الموضوع اللي انا مسويه، بس في شيء راح يفضحني بعد شوي وراح تنصدمون منه حرفيا. طيب دحين عشان اروح لهذه الاحداثيات لازم اجيب اكل ودروع طبيعي، بس لما حطيته في المره الثانيه ما صار اي شيء، وحبه سبونج ما اشتغلت. جربت كل الطرق في اني استعملها بس فشلت فيهم كلهم، الين ما تذكرت اني لازم اطبخها. وهون استوعبت انه تجفيف البحر ببلوكه واحده حرفيا مستحيل اي شخص انه يقدر يكتفها او حتى يطلع منها. ومين الشخص اللي كان يساعدني؟ ايش هدف هذا الشخص؟ ومن اللي راح يجيبه؟ وكيف راح اطلع؟ كل هذه الاسئله راح نجاوب عليها في الجزء الثاني، وصدقوني انكم تنصدمون من الشيء اللي راح تشوفونه. في المركز الخامس يوسف الرزبة الذي حاول انه يعيش 100 يوم في ماينكرافت هاردكور الترا هاردكور بدون ما يهيل، فقط بالجندي اب المطورة او بالجندي اب العادية او بالجينيريشن. حرفيا هذا اصعب مود او اصعب شيء في ماينكرافت. الجولدن ابلز. اوكي اتوقع راح نبدا بدايه عاديه بان نجمع خشب ونسوي لنا اغراض من حجر. وبالمناسبه جود باقي القلب ونص. لازم هيل باي طريقه في دايموند زياده. الزبده بعد ما ضربني هذا السكيلتون وخلاني على قلب ونص، صار لازم علي اني اهيل باي طريقه. واسهل طريقه فكرت فيها هي اني ادور على سبونر. الشيء ادرى ان بين اختلافات مره كبيره، ولكن هذا هو اخر يوم راح اشوفه فيك يا ايفل شيب نمبر 2. شفت سمكه. في المركز الرابع هايبر الذي قرر انه يختم ماينكرافت ولكن كسمكة. حرفيا الفيديو مرة متعب الصراحة. لو خرجت من الماء حرفيا راح تموت لانه عنده مثلين قلوب بس. الصراحة الفيديو كان مرة اسطوري. يبي لي اجيب مقدمه. انت كسمكه اوكي في بحر جنبي. ليتس جو. كولدرن وات ما ينفع. اوكي هذا ما حسبت حسابه صراحه. سريع. ايوه اول بليز رود. اوكي ممتاز. اوكي بسرعه. او ماي جاد يا رب. احد اظن اني ضيعت. احاول اكسلهم فيه. ليتس جو. ختم ماينكرافت وانا سمكه. المركز الثاني فارس الذي قرر انه يسوي فيديو كيف يسوي حركة الام ال جي بالقارب التي يصنع قارب يحطه مثل دريم. حرفيا الفيديو متعب بشكل مرة طبيعي، اخذ منه الوقت كثير بصراحة، ولكن مع الاخير اتقنها. الصراحة الفيديو من مونتاج وكل شيء مرة اسطوري. اوكي بعدين
اوكي نايس زبطت هلته اللي حرفيا كان خلاني اني اترك التحدي واستسلم. يس يس ليتس جو ليتس جو يس سويتها مرة تانية ليتس جو. النزل الأول براونك الذي قرر أنه يكسر 528,970 بلوكة بيدروك في ماينكرافت هارد كور، والصراحة المونتاج وكل شيء أسطوري وأخذ منه الوقت مرة جهد كبير. فيديو كان أسطوري وهيم لك شكرا للفيديو والله. واذا عندي اهداف وتحديات اسطوريه ضروري انه اسويها. اول تحدي احصل على قصب السكر، وهذا نسبه حصوله بالكوف هي 0.3%. واذا التحدي شباب واخيرا خلصت من الحفره. او ماي جاد ورب الشغل جدا متعب، واتوقع انه هذه اول واخر مره راح اسوي هيك مشروع. فشوفوا لي التفاصيل الرهيبه والاسطوريه. طبعا ماينكرافت ودائما في المركز صفر هو يوري. حرفيا نزل فيديو توه كنت بتفرجه. المهم حرفيا الفيديو مرة متعب، اخذ منه 1000 يوم حرفيا. والله الفيديو مرة تعب، وانصحكم انكم تشاهدون فيديو يوري. بصراحة الفيديو كان مرة متعب الصراحة، والفيديو كان مرة اسطوري في المونتاج. انصحك يوري تسوي لنا فيديوهات هيك. كون حصلت القرويين. اوكي صار عندي مصدر تفاح، الحين بيظل بس الجولد وعشان هذا. اوكي في لافا هنا نايس. خلونا الحين يا عمي كفخته. اوكي ظلت بس ضربة وعي. لا مستحيل، لازم اموت الحين. اوه وبس والله كان هذا هو الفيديو. شكرا على المشاهدة، واتمنى ان الفيديو عجبكم. قولوا لي رايك في التعليقات. لا تنسوا اللايك عشان ينتشر الفيديو ويوصل لاكبر عدد ممكن لايكات. اللي مشرفنا بقناته هون يكتب لنا تعليق. وبس اشوفكم في الفيديو الجاي. بيس.